تحيا قابس، تحيا قابس، تحيا قابس، ويحيا الشباب تاع قابس، وانا فخور بكم وربي فضلكم، وتحيا تونس، واي حاجة في مصلحة تونس نحن معاها. الشباب خرجوا بطريقة عفوية خاطر ما عادش ينجموا، خاطر يعيشوا في كبت ويعيشوا في ضغط ويعيشوا في pollution. ما يجيش قابس بلاد مزيانه وباهيه وتحفونه، قابس من احلى ما عنا. انا امي قابسيه وانا قابسي de famille، donc نفهم مش معناها، نعرفها قابس، وانا بيدا تغيظني كي نشوفها هكاكا ملوثة وحاجات هذوكم. من عندهم الحق، حقهم كمواطنين يطالبوا. وربي الخراواتات كل يشكوا في المصداقية نتاع القوابسيه ونتاع الشباب اللي خرج، هذوما بقايا النهضه، ويقولوا عليهم شبي وقت النهضة ما يتخنقوش. يا بهيم يا خرا، معناها كي ما تخنقوش وقت النهضة ما عندهمش الوقت الحق يتخنقوا هنا. اسكتوا، هذا حتى في قابس راهي بتاع الناس الكل. كي قابس تبدا ملوثة تونس الكل تتلوث، كيما عبارة بدنك الكل وعندك بلاصة من بدنك خمجت وتمست وقاعدة تتحرق وقاعدة تتشوي. حسوا ببلادكم شوية يا اخي، يا اخي لازم تصير عندك انت في بلادك انت، ولا انت تتضرر باش تحس بالتونسي الاخر. ما تضرش، نحسوا برواحنا. انا ما نحبش نتكلم، ما عادش نحب نتكلم في ال politique، وماهيش politique الكلمة نتاعي، ومانيش نعيط على ال politique. انا واقف مع بلادي، واقف مع اولاد بلادي، والوقفه نتاعهم ان شاء الله ربي يفرجها، وان شاء الله ربي يفرج الكرب. معناها ماذا بينا يلقاو لنا حل بالحق، الى متى باش تقعد هكاك؟ وكل رئيس وكل شكون يجي مسؤول يكذب علينا، هو باش نعملوا، باش نعملوا، باش نحسنوا، باش نقدوا، والامور تمشي تتوسخ اكثر. donc الشباب ربي معاكم، ووقفه نظيفة ان شاء الله، فهمتنيش ولا؟ وبربي البوليسيه والجيش ودرا شنو، ولادكم هذوكم ولادكم، وهذوكم يدافعوا على بلادكم، يدافعوا عليك انت ويدافعوا على ولدك زاد. هذاك اللي يخرج في الشارع ممكن انت خدمتك انك باش توقفوا وتخليه ما بجاوك اوامر، لكن هذاك راهو زاد ولدك وتونسي كيفك، ويدافع على ولدك ويدافع على مستقبل ولدك ومستقبلك انت. donc هذا الموضوع من الحكاية، ماني ضد شيء واحد، انا مع بلادي ومع اي حاجة هكا تمس بلادي. وبرشا قوابسيه كلموني قالوا لطفي شبيك ساكت ومش معانا؟ حبيت نفهم الموضوع ونتمعن، وما نقصد حتى حد، روه وقفه مع بلادي ويا قوابسيه، وبربي هذايا ابعثوه للشباب قابس الكل، وربي معاكم.